لكم الرسالة وصلت، يعني مو يعني الاغتيال نوعين. انا حذر، يعني ما ادري وصل للمكتب، اكو ناس اتصلت قالت احنا بالمكتب الخاص مال السيد، وهم جزاهم الله الخير صار تواصل معانا وحذرتهم. الاغتيال نوعين بالمناسبة، الاغتيال نوعين. النوع الاول اللي هو على شكل عطر او بخاخ او في اي طريقه بشخص او يسلم عليه، هذا قاتل وراء 48 ساعة. والشخص الثاني، الاغتيال الثاني، مو طيارة مسيره، طيارة هاي مال التصوير. شايفين الطيارة الدرون تصوير؟ اكو طيارات كبار تحمل، موجودة هاي، حتى استخدموها باوكرانيا وروسيا. هاي تستخدم 5 كيلو، تشيل 5 كيلو من المتفجرات، ومن تتقرب يذبونها على شخص تنفجر، انتهى. هذا طريقة الاغتيال يريدون يغتالونه. حتى يعني التفصيل، الكلام التفصيلي يتكلموا به، واللي وصل هاي المعلومة اصلا هاجر من العراق، وجزاه الله الف خير، هاجر طلع من العراق البارحة الشخص، وان شاء الله اذا وصل.